السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في تخفيضات كازيون. كاينين بزاف ديال التخفيضات بمناسبة عيد ميلاده الثاني. كيف كتشوفوا يعني كاينين بزاف ديال التخفيضات فيما يخص الاواني والمواد الغذائية. غادي نبداو بالكتالوج اولا بالواجهه ديال الاواني اللي دايرين فيهم تخفيضات خطيرة كما كتشوفوا. بحال هاد التلفاز ذكي ناقصين فيهم 1700 درهم، ردوها غير ب 4790 درهم. كان الثمن الاصلي ديالها ب 6000 درهم و 490 درهم. يعني راه التخفيضات مهمة كيف كتشوفوا. وكاينه هاد الكاميرا حتى هي ناقصين فيها 250 درهم، الثمن الاصلي كانت ب 590 درهم، دابا ردوها غير ب 349 درهم. وغادي نفوتوا les plats الصغير، يعني ما كاين الكبير والصغير. هكا الصغير الثمن ديالو 30 درهم، ناقصين فيه 10 دراهم، والكبير كاع فيه القطر ديالو 45 سنتيم ردوه ب 60 درهم، كان الثمن الاصلي ديالو ب 90 درهم، ناقصين فيه 30 درهم اللي ناقصين فيه. وغادي نفوتوا لهاد الصحن للتقديم، الثمن ديالو 20 درهم، ناقصين فيه 5 دراهم. وغادي نفوتوا لهاد ال pack ديال القهوة اللي كيتكون هاد ال pack من 19 pièce ما بين ال plat ديال الكيك كيف كتشوفوا، يعني التبصيل ديال الكيكه هكا والطبيصلات ديال التقديم والفناجين والطبيصلات ديالهم، يعني 19 pièce ب 169 درهم، ناقصين فيه 90 درهم اللي ناقصين في هذا ال pack. يعني الثمن الاصلي كانت ب 259 درهم، 259 درهم، دابا ردوه ب 169 درهم. وغادي نفوتوا لهاد les plats العاديين، القطر ديالهم 27 سنتيم، الثمن ديالهم 20 درهم، ناقصين فيهم 10 دراهم اللي ناقصين فيهم. وغادي نفوتوا لهاد ال moule او الصحن، الثمن ديالو 50 درهم، ناقصين فيه 20 درهم، كان الثمن الاصلي ب 70 درهم، ناقصين فيه 20 درهم اللي ناقصين فيه. وكاينه هاد الصحن البيتزا، الثمن ديالو 30 درهم، ناقصين فيه 10 درهم، الثمن الاصلي كانت ب 40 درهم. وغادي نفوتوا لهاد البراد اللي الثمن ديالو 80 درهم، ناقصين فيه 20 درهم، كان الثمن الاصلي ب 100 درهم تقريبا. وكاينين هاد الكيسان والبراد، عفوا، راه لترو و 400، يعني راه البراد كبير. وكاينين هاد الكيسان ديال اتاي، ستة الكيسان، الثمن ديالهم 10 درهم، 11 درهم لستة الكيسان، يعني ناقصين فيهم 5 درهم، كان الثمن الاصلي ب 15 درهم. وكما كاين هاد الصحن ديال الفخار ديال الطين، الثمن ديالو 3 35 درهم، ناقصين فيه 10 15 درهم، كان الثمن الاصلي ب 50 درهم. القطر ديالو كيف كتشوفوا 53 سنتيم. وغادي نفوتوا لهاد الزليفات اللي ستة زليفات، الثمن ديالهم 30 درهم، ناقصين فيهم 10 دراهم، الثمن الاصلي كانت ب 40 درهم. وكاين هاد الاناء ديال الفرن ولا ال moule، حتى هو الثمن ديالو 26 درهم، ناقصين فيه 14 درهم اللي ناقصين فيه، كان الثمن الاصلي ديالو ب 40 درهم. وغادي نفوتوا الكيسان، هنايا غير الكيسان، كاينين هاد الطاقم ديال الكيسان مع طاقم المجموعة ديال الابريق مع ستة الكيسان ديالو ب 95 درهم، كاين ناقصين فيه على 25 درهم اللي ناقصين فيه. وكاينين هاد الكيسان ديال الماء، الثمن ديالهم 10 دراهم، ناقصين فيهم 5 دراهم اللي ناقصين فيهم. وكاينين هاد الكيسان من الفخار هادو، يعني كل واحد واللون ديالو، الثمن ديالهم 9 دراهم، ناقصين فيهم 2 دراهم، كان الثمن الاصلي ب 11 درهم عفوا. وكاينين عاوتاني هاد المجموعة ديال الكيسان، الثمن ديالهم نقولوا 30 درهم تقريبا، ناقصين فيهم 20 درهم، كانوا الثمن ديال الاصلي ديالهم 29 درهم لستة الكيسان. وغادي نفوتوا لهاد السلة ديال الخبز اللي الثمن ديالها 36 درهم، ناقصين فيها 14 درهم اللي ناقصين فيها، كان الثمن الاصلي ب 50 درهم. القطر ديالها 20 سنتيم في العرض، فيهم هادو اللي دايرين هكا وكاينين حتى في المربع. وغادي نفوتوا لهاد المبخره ديال الزاج، الثمن ديالها 18 درهم، كان الثمن الاصلي ب 30 درهم، ناقصين فيها 12 درهم اللي ناقصين فيها. وهادو هما الاثمنه اللي كاينين في هاد الواجهة. وغادي نفوتوا الواجهة الموالية باش نشوفوا الاثمنه اللي كاينين. وهاد العروض راهم صالحين حتى كما قلت لكم، هاد العروض راه من 16 الى 22 اكتوبر، من 16 في هذا الشهر ان شاء الله، من غدا حتى 22 في هذا الشهر غادي يبقاو هاد العروض في جميع الاواني والمواد الغذائية. شوفوا معايا الاثمنه اللي دايرين في المواد الغذائية، راه ما يمكنش، يعني اللي قريبه لشي كازيون تمشي تستغل هاد الفرصة اللي كاينه بمناسبة عيد ميلاده الثاني، راه التقضيه ما نقولش لكم. غادي نبداو بهاد الزيت العود اللي الليتر. اللتر الثمن ديالها 60 درهم، ناقصين فيها 30 درهم اللي ناقصين فيها. يعني الثمن الاصلي كانت ب 90 درهم، دابا اولا 89 درهم، دابا ردوها ب 60 درهم. يعني ناقصين فيها 30 درهم اللي ناقصين فيها، راه شي حاجة اللي ما يمكنش. وكاينه هاد النوتيلا حتى هي الثمن ديالها ب 74 درهم، ناقصين فيها 16 درهم اللي ناقصين فيها. وكاينه هاد القهوة سريعة الذوبان حتى هي ناقصين فيها 36 درهم، يعني معاها كاس مجانا. الثمن ديالها 70 درهم الثمن ديالها، وكتوزن 190 غرام اللي كتوزن هاد الوزن الصافي ديالها. وغادي نفوتوا لهاد الشاي الشعرة حتى هو ناقصين فيها 4 دراهم اللي ناقصين في الباكيه، الثمن ديالها 20 درهم من الوزن ديالها 200 غرام. وغادي نفوتوا لهاد الطونه حتى هي ناقصين فيها 6 دراهم، الثمن ديالها 28 درهم، يعني من الوزن ديالها 400 غرام العلبة ديال الطونه. وغادي نمشي ونشوفوا هنايا الزيت ليسيور اولا الزيت المائدة، الثمن ديالها 100 درهم، ناقصين فيها 14 درهم فاصلة 60 اللي ناقصين فيها 8 لتر ديال الزيت. وكاينه هاد المجموعة ديال ماء معدني، الثمن ديالهم 12 القرعة، 12 القرعة ب 27 درهم، ناقصين فيها 9 درهم اللي ناقصين في هاد ال pack، يعني 9 القراعي زائد 3 مجانا. وكاينين هاد يعني ياغورت ديال الشوكولا والكراميل و vanille، الثمن ديالو 6 دراهم، ناقصين فيهم حتى هما 6 دراهم اللي ناقصين فيهم. كان الثمن الاصلي ل4 دانونات، اكيد يعني ال pack فيه 4 دانونات، كان الثمن الاصلي ب 22 درهم، دابا ردوها غير ب 6 دراهم. وكاينين هاد ال pack عاوتاني ديال الكسكسو، 3 الباكيات ب 15 درهم، ويعني وفروا فيها 5 دراهم اللي ناقصين فيهم. كان الثمن الاصلي ب 20 درهم، يعني 2 زائد 1 فابور، يعني كتخلصوا غير 2 من الوزن 500 غرام، يعني نص كيلو لكل وحده، كيلو ونص ديال الطعام 15 درهم، يعني الثمن مناسبة جدا. وكما كاين هاد الطحين، الطحين حتى هو 22 درهم فاصلة 50، ناقصين فيه 4 دراهم ونص اللي ناقصين في 6 كيلو ديال الطحين. وهادو هما العروض اللي كاينين في المواد الغذائية. وهنا غادي نفوتوا للمعجنات، غادي نمشيو بعدا نكملوا يعني السلسلة ديال الدقيق. هذا الدقيق الكامل الثمن ديالو 30 درهم ل 5 كيلو عفوا، ناقصين فيه 6 درهم اللي ناقصين فيه. وكاين هاد المجموعة ديال سباكيتي 3 الباكيات ب 12 درهم، ناقصين فيهم 6 دراهم، يعني من الوزن 400 غرام. وكاين هاد مسحوق الخبز محمص ولا la chapelure، الثمن ديالو ل4 الباكيات 12 درهم، ناقصين فيهم 7 دراهم اللي ناقصين فيهم من الوزن 250 غرام. وغادي نفوتوا لهاد العجينة ديال البيتزا حتى هي ناقصين فيها 5 دراهم، يعني الثمن ديالها ردوها غير ب 12 درهم، ناقص يعني الثمن الاصلي كانت ب 16 درهم اولا 17 درهم كان الثمن الاصلي ديالها، دابا ردوها ب 12 درهم، ناقصين فيها 5 دراهم اللي ناقصين فيها. وغادي نفوتوا لهاد الفطر حتى هو من الوزن 150 غرام، الثمن ديالو 17 درهم، ناقصين فيها 8 دراهم. وكما كاين عاوتاني هاد ال pack ديال الذرة من الوزن 130 غرام ل3 العلب، الثمن ديالهم غير الثمن ديالهم 17 درهم، ناقصين فيه 8 دراهم اللي ناقصين في هاد ال pack. وكاينه صلصه بيتزا يعني من la marque اولا، الثمن ديالهم بجوج بهم 15 درهم، ناقصين فيهم 2 دراهم. وكاين هاد الصلصه الطماطم عاوتاني 3 الباكيات ب 11 درهم، ناقصين فيهم 9 دراهم اللي ناقصين فيهم، الثمن الاصلي كانت ب 30 درهم. وغادي نفوتوا لهذا، وغادي نفوتوا لسميتو، غادي نفوتوا لهاد الفول زبدة الفول السوداني حتى هو ناقصين فيه 4 دراهم اللي ناقصين في هاد الزبدة، الثمن الاصلي كانت ب 24 درهم، دابا ردوها غير ب 20 درهم. وهنايا اكيد سقاطه يعني كوكيز وهادشي وكل حاجة اشنو ناقصين فيها، les biscuits هكا، يعني المهم كل حاجة ناقصين فيها يعني درهم 2 دراهم حتى ل5 دراهم في هادشي ديال السقاطه. وهادو هما العروض اللي كاينين، كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، والى الفيديو المقبل ان شاء الله.